من طينة الكبار تغيب اليوم صاحبة الصوت الدافئ والابتسامة الخجولة الفنانة منى مرعشلي عن عالمنا من بعد ما غابت عن المسارح بالسنوات الأخيرة. يمكن الظروف خذلتها، رحلت بصمت عن حياة عاشتها بهدوء وبالظل، ولكن شمس صوتها كانت ساطعة. التزمت طريق الفن الأصيل، هي اللي وصفت بالموهبة الخطيرة، ورغم عدد أغنياتها المتواضع حفرت مكان إلها بالذاكرة. ويبدو أنه منى مرعشلي غنت غيابها مسبقا، يا شمس عمري غيبي. ما هو انت عزيز علينا واحد مننا، ما هو انت عزيز علينا واحد مننا، لك شوقك لك شوق عندنا. تزامنا مع ذكرى 40 رحيل الموسيقار ملحم بركات، خطف الموت عمود آخر من أعمدة الفن اللبناني. الفنانة منى مرعشلي رحلت صباح اليوم عن عمر 58 سنة إثر ذبحة قلبية، علما أنه الراحلة أجرت عملية مرارة قبل فترة وعانت من بعدها من مضاعفات والتهابات. رغم أنه منى مرعشلي ما قدمت غير 19 أغنية خاصة، ورغم غيابها لسنوات عن الساحة الفنية لظروف خاصة منها ملازمة والدتها المريضة، إلا أنه اسم منى مرعشلي بقي بالذاكرة، فصوتها العذب وقدراتها الطربية أذهلت الجميع، وعرفت بغنائها لأم كلثوم من بداياتها اللي كانت ببرنامج استوديو الفن عام 73، حيث فازت بالميدالية الذهبية. ولعل أشهر ما غنت لك شوقة عندنا، شمس المغارب، يا شمس غيبي، سألتي كل مسافر، وغيرها من الأغنيات. وتعاملت مع الأخوين رحباني، زياد الرحباني، فيليمون وهبي، جوزيف حرب، ونور الملاح. سنة 73 كنت هي نجمة استوديو الفن للصغر سنة، كان عمرها 15 سنة، وغنت فئة طربية للراحلة أم كلثوم. وقتها أخذت ضجة مش معقولة يعني. بسنة 74 أنا كنت بلجنة استوديو الفن، أحد أعضاء اللجنة، وطلب مني سيمو أسمر إنه يعطيها أغنية، نعمل لها أغنية طربية تكون قريبة للون أم كلثوم. فبوقتها أنا كنت أنا ملحن أغنية شمس المغارب، وكنت مكلف إني هالأغنية تكون للراحل عبد الحليم حافظ، وكان وقتها مدتها حوالي 13-14 دقيقة. فطبعا أنا ملحنة لصوت رجل مش لامرأة. اخترنا مذهب وكوبليه واحد بس اللي هو ثاقب على صوتها، ولغينا بقية الكوبليات. أجمل ما فيها كان الله يرحمها إنه صاحب نكتة، صاحبة نكتة ودمها خفيف، مهضوم كتير يعني بتقعد تنسى حالك، تنسى، بتنسيك همومك. كانت كتير ظريفة، قلبها طيب كتير، محبة، ما عندها أعداء، الكل كان يحبها الحقيقة. ظلمت إعلاميا، نعم ظلمت. بوقتها شركات الإنتاج كانوا رايحين مثل ما قلت لك، كانوا رايحين للصوت والصورة، للصورة أكثر من الصوت إذا بدك، فما اهتموا فيها يعني. وأنا حزين على لبنان لأنه فقد كبار نجوم ما بتتعوض. ووري جثمان الراحل الثرى بمدافن الشهداء من بعد ما صلي عليها بمسجد الخشقجي. على أمل بأنه ما نخسر بقى من كبار فنانيننا أكثر. ضلوا بألف خير.